يابا الحمد لله على السلامة. الله يسلمك ابو علاوي، رفعت راسنا. رفعت راسنا حبيبي. مبروك علينا وعليكم. حبيبي مبروك على العراق. بارك الله فيك. تعبكم ان شاء الله ما راح خالي بلاش. الله يسلمك ان شاء الله. احلى بطوله واحلى نتائج. عاود الانتصار ان شاء الله، وانا وياكم ان شاء الله. ان شاء الله. وين الكاس؟ وين الكاس؟ هذا الكاس جيبه، هذا الكاس شوفه، جبناه وجينا من اسيا. ان شاء الله بعد ما نطلع. الف مبروك، الف مبروك، الف مبروك اسيا، عاش العراق، عاش العراق، عاش العراق.